الحج. هل يصح الحج لغير المسلمين؟ عن عباس رضي الله عنه قال: ما أسى على شيء إلا أني قد وددت أني كنت حججت ماشيا، لأن الله يقول: يأتوك رجالا وعلى كل ضامر. والذي عليه الأغلبية أن الحج راكبا أفضل من الحج ماشيا، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم حج راكبا وهو بكامل قوته، واقتداء بالرسول فالحج راكبا هو أفضل من الحج ماشيا عند الأغلبية من العلماء. وقول الله تعالى: من كل فج عميق. وقرأ ابن مسعود: معيق، أي بئر بعيدة العمق والمعق، أي بعيدة. ولكن هناك جواب آخر علمي استنادا إلى موقع مكة المكرمة، سنجد أن مكة المكرمة والكعبة أتت في منتصف الكرة الأرضية، فكأن مكة توسطت الكرة الأرضية، وكل شيء يأتي لمكة يأتيها من مكان بعيد وعميق، وهذا استدلال علمي لموقع مكة. وأيضا قوله تعالى: وأذن في الناس، أو قوله تعالى: ولله على الناس حج البيت، فهو دليل على عالمية الحج، أي كان الحج معروفا عند الأمم السابقة، وكيف لا وهو أول بيت وضع للناس. وقوله تعالى: إن أول بيت وضع للناس الذي ببكة هو اسم آخر لمكة، وكانت الأمم كلها تعلم بقضية الحج. ذكرنا قصة وأذن في الناس بالحج، لكن هناك كلمة وردت في هذه الآية وهي في الناس. الناس هنا شملت جميع البشر، مسلم وغير مسلم، فكان النداء نداء عالمي لجميع البشر. فيأتي السؤال مباشرة: هل يصح الحج لغير المسلمين؟ والجواب: نعم، ولكن. فنقول: كما نودي في الناس بالحج كذلك خطب الإنسان أن يعبد الله وحده، فقال الله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. فمن أراد أن يستجيب للأذان الآخر عليه أن يؤمن بالله ويقبل بشروط أداء هذا الواجب، فكان الخطابين للناس أجمع أن يؤمنوا بالله ومن ثم يحجوا البيت. فكان الحج عند العرب قبل الإسلام مناسبة دينية وثقافية واجتماعية واقتصادية تقوم فيها للعبادة والتجارة والتعارف. فمنهم من كان يأتي للحج، ومنهم من كان يأتي للدعوة لدينه، ومنهم من يأتي للمتاجرة، ومنهم من كان يأتي للمفاخرة وللخطابة وإنشاد الشعر. وهناك معلومة أن النبي صلى الله عليه وسلم قد حج قبل الإسلام مرتين، وكان على نسك إبراهيم عليه السلام، فحج معهم على شريعة النبي إبراهيم عليه السلام. وكانت آنذاك قريش لا تخرج من الحرم، ويقولون: نحن أهل الحرم ولا نخرج من الحرم. كانوا يقفون بمزدلفة، وسائر العرب يقفون في عرفات. وعلى هذا فقد عرف العرب الحج قبل الإسلام، فكان الحج معلوما عندهم مشروعا لديهم، فخوطبوا بما عرفوا. فكان سائر العرب يحجون قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، وكانوا على شريعة نبينا إبراهيم عليه السلام، إلا أنهم حرفوا وغيروا وبدلوا فيه كثيرا فيما بعد. وقد ظل المشركون يهتمون بالمسجد الحرام ويقومون بمناسك الحج إلى ما بعد فتح مكة، حتى حرم الإسلام على المشركين أن يقربوا المسجد الحرام بعد العام 9 للهجرة. كانت قصة نداء إبراهيم عليه السلام، لكن لم نذكر شعائر إبراهيم عليه السلام قبل الإسلام، وكيف أتت تلك الشعائر، شعائر ونسك الحج. فكانت للشعائر قصة بعد النداء وأذان إبراهيم عليه السلام، كانت هناك قصة للشعائر وكيف بدأ الحج. سبق وأن تحدثنا أن الحج يعود إلى نبي الله إبراهيم عليه السلام، فهو أول من بنى البيت، وهو أول من طاف هو وولده إسماعيل عليهما السلام، وهما اللذان سأل الله سبحانه وتعالى أن يريهما الحج ومناسكه. فقال الله تعالى حكاية لدعاء إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام: ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا. كانت هذه الآيات حكاية لما ورد على لسان إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام. ومن ثم نعلم أن الله سبحانه وتعالى قد تعبد ذرية إسماعيل عليه السلام بهذه المناسك، وأنها بقيت في العرب إلى عهد الإسلام الحنيف.
غير أن العرب لما نسوا التوحيد ودخلهم الشرك تبع ذلك تحريف وتغيير لهذه النسك. إذن يمكن القول أن كثير من أعمال الحج بدأت من نبينا إبراهيم عليه السلام، فبعث الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم ليبين المشروع من أعمال الحج. ومن هذه الآية نستدل أن الأصل في العبادات توقيفية، أن الإنسان لا يتعبد الله بشيء إلا بما شرعه الله له، بقوله تعالى وأرنا مناسكنا. فلولا أن العبادة تتوقف على ذلك لتعبد الله بدون هذا السؤال. وعن قتادة قوله وأرنا مناسكنا، فأراهم الله مناسكهم: الطواف بالبيت والسعي بين الصفا والمروة والإفاضة من عرفات والإفاضة من جمع ورمي الجمار حتى أكمل الله الدين. وقد جاء الإشارة إلى بعض مناسك إبراهيم عليه السلام في الحج في القرآن، بقوله تعالى وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت لا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والعاكفين والركع السجود. ومن هذه الآية نستدل أنه بوأ لإبراهيم مكان البيت، أي أرشده إليه وسلمه له وأذن له ببنائه. إذن يمكن القول أن الحج لبيت الله الحرام كان في شريعة الأنبياء والرسل، وقد صحت آثار تشير لهذا المعنى، منها حديث النبي صلى الله عليه وسلم. فعن ابن عباس رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم مر بوادي الأزرق فقال أي واد هذا؟ فقالوا هذا وادي الأزرق. قال عليه الصلاة والسلام كأني أنظر إلى موسى عليه السلام هابط من الثنية وله جؤار إلى الله بالتلبية، جؤار بمعنى صوت يصدح به بالتلبية. ثم أتى عليه الصلاة والسلام على ثنية تدعى بثنية هرشا، فقال أي ثنية هذه؟ فقالوا ثنية هرشا. قال كأني أنظر إلى يونس ابن متى على ناقة حمراء جعدة عليه جبة من صوف، خطام ناقته خلبة وهو يلبي، خلبة أي على ناقته خيط وهو يلبي. فكان يونس وموسى عليهما السلام يلبيان الله ويصدحان بالتلبية في مكة في بيت الله الحرام.